السلام عليكم. في هاد لا فيديو غادي نشوفو كيفاش يمكن نكريو واحد لومبلويي. فوالا، غادي نمشيو لو منو امبلويي. ensuite غادي نكليكيو sur créer. هنا pour l'information, les champs اللي كنشوفوهم en bleu هما des champs obligatoires, donc on est obligé باش نسيزيو واحد الفالور فيهم. par contre les champs اللي كنشوفوهم بالابيض هادو des champs ماشي obligatoires. الوغ غادي نبداو نعطيو واحد الاسم، والاسم ديال لومبلويي ديالنا باغ اكزومبل خالد طلب. لو تيب ديال هاد لومبلويي واش بيرمانون اوكازيونيل ستاجير بيرمانون. son numéro de portable, l'email, son téléphone fixe الا كان عنده، الا ما كانش عنده غادي نخليوه فيد في هذا اللوكا هذا. هنا كنجيو لي زانفورماسيون بروفيسيونيل. هنا لي زانفورماسيون دو سالير يمكننا نكالكوليوهم سوا à base des heures ولا à base des jours. Par exemple, هنا غادي نديرو واحد لو كا لي الكالكول غادي يكون à base des heures. هنا les jours de travail par mois normalement par défaut كيكون 26. يمكننا نموديفيوه ونديرو par exemple 24. ensuite heures de travail par jour par défaut كيجيو 8 heures. حنا يمكننا نموديفيو نديرو 9 heures par exemple ولا شي نومبر واحد اخر. انا في هاد لوكا غادي نخليها 8 heures. alors هنا nombre des heures par mois. هاد لو نومبر هذا كيكون هو 24. هاد le nombre de jours de travail par mois fois 8 fois les heures de travail par jour كيتحسب automatiquement. donc 24 fois 8 هي 192. هنا salaire par heure غادي يمكننا نديرو واحد السالير par heure. par exemple الا درنا 13 هنا غادي يجينا واحد لو ميساج اللي كيقول لنا بان اتونسيون لو سالير اي انفيريور او سميك اللي هو 13.47 درهم. دونك غادي نديرو واحد الفالور اللي كبار من 13.47. غادي نديرو باغ اكزومبل 20. ensuite le salaire de base كيتكالكولا automatiquement en multipliant هاد لو salaire par heure fois nombre des heures par mois. Alors غادي نمشيو لا بارتي ديال بي. هنايا البروفيسيون باغ اكزومبل غادي نقولوا بانه سي ان اوفريي. لا ستركتور سالاريال هنا ديجا كنا ديفينا في واحد لا فيديو لي ستركتور سالاريال. غادي نختاروا لا ستركتور اوفريي. ندير واحد الماتريكول سي ان اس اس. غادي ندير n'importe quoi, voilà, juste à départ pour l'exemple. La CMR هاد l'employé ما عندوش la structure ouvrier ما عندهاش la CMR donc ما غاديش ندير ما عندوش واحد الكود ولا identifiant CMR. date début فوقاش هاد السيد بدا يخدم معنا باغ اكزومبل غادي نديرو le 1er octobre 2018. nombre de personnes à charge كنا نخليوه زيرو في هاد لو كا هذا. من بعد غادي نشوفو لا بارتي ولا لو كام اللي كيكون كاين نومبر دو بيرسون بلوس يعني واحد ولا جوج ولا ثلاثة اكسيتيرا. هنا الطو ديسيونس بريلفي غادي نخليوها هكا. هنايا الا كان دي زانفورماسيون يمكننا ناجوتيوهم باش يبقاو اونغيسترين في كوم هيستوريك. ensuite غادي ندوزو لا بارتي انفورماسيون بيرسونيل. هنايا titre monsieur, situation familiale célibataire, nationalité غادي نكتبو marocain Maroc voilà. le CN غادي نديرو un CN. rue par exemple avenue médecin numéro 31 Tétouan et le code postal 93 000. alors on a la banque, la méthode de paiement غادي تكون virement. حنا يمكننا نختاروا la banque اللي بغينا. حنا normalement في هاد الشون كاين les différents banques marocaines.
Alors, par exemple, ندير Société Générale. Voilà, هنا. Et هنا النيميرو ديال الكونت كنا نديرو. Voilà, واحد النيميرو ديال الكونت هنا. هنا date de naissance. هنا نختارو la date de naissance. Par exemple, هنا juillet, 27 juillet. هنا la partie rubrique et absence et les heures supplémentaires غادي نشوفوا كل partie في une vidéo à part. بعد ما كنسيزيو les différentes informations غادي نكليكيو على sauvegarder. وهنا كنشوفوا بعد ما كنسوفغارديو كاين un numéro de matricule اللي كيتجينيرا automatiquement il est unique par employé. Bon, شكرا. السلام عليكم.